أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. أتعلمون أحبابي في الله ما معنى فيه ذكركم؟ فيه شرفكم وفيه عزكم وفيه رفعتكم في الدنيا والآخرة. ثم ختم ربي فقال أفلا تعقلون أفلا تعقلون. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.